اليوم كان عندي موعد ويا على مود ال bar light هذا من شدوا لي اياه تجريبي، يريدون يشوفون شنو الاحوال مالته، شنو وضعيته. قالوا احنا راح نبقيها يمنا، هم راح نسوي لها تشيك كل شيء يصير، لان هي foundation، فال foundation دائما يهتمون به، اي شيء جديد يجي به هم يرتبوه. اللي صار انه انطوني غير سياره، قالوا لي حنعطيك غير سياره، طبعا انطوني هم Cybertruck. خلينا نشوفها بالله. شوف الشاشة شلون سووا لها قبل ما اخذ غراضي من عندها، سووا لها راسا service mode. راح اخذ هذه نفس سيارتي، قال لي حتى الشاشة انه نفس مالتك، نفس ال setting، انه كل شيء نفس الشيء، بس رقمها مو عراق. قلت له بدل بالارقام، قال لي لا تقدر، وقال الشحن مالتها مجاني، ولما تروح تشحنها مجاني، انه هي كاملة مكمله. بس شلون هي full self drive؟ طبعا هنا هي لا foundation ولا beast. خل اشوفها كم ماطور بيها، بدي اشيك على مود ارجعها لهم، خاف بيها خلل، بيها ضربه. طبعا هي بيها ضربه بالزاويه. هاي جوا مال ال off road، شوفوها، هاي دائما تصير من نروح off road تنضرب. I'm just gonna park it right up here, okay? Okay man، okay. حلو الخدمة مالتهم، بس مو حلوه، يعني يريدون كل شيء يسووه على حد حذافيره هيك. قال راح اطبقها هناك وتاخذها من هناك. ليش اقول لكم يريد يسوي كل شيء على حد حذافيره؟ تدرون لي هسه ما ماخذ قهوه، خل اخذ قهوة من عندهم. قلت له قبل ما اروح اريد اخذ قهوه، لان انا صدق تعجبني قهوتني. قلت له لي صدق كذب، طب اخذ. قلت له شكرا. هاي القهوة ما ادري شو مسوي لها، ما اعرف. وراح اخذ نساتل. وهاي هم ذول كلهم منتظرين سياراتهم. هسه هاي راح يطببها لل service، خلى لها كيس نايلون من جوا شفته، وراح ياخذها ويطب. انا راح اخذ هاي السيارة والله. بس شنو تختلف عن سيارتي؟ جديدة هاي، سيارتي وسخة والله، جديدة. شوف والله هاي المنطقة مساوية. الاغنية نفس الاغاني، كل شيء نفس الشيء، انا اللي مسوي كله. هسه هذا اللي كان طالع عندي موجود، كله موجود هنا. اقول لك الله يساعدك، شلونك؟ Can he tell you what? لا لا تقلبين علي، احكي وياي عراقي عربي. معليش، شو بدك تعرف بالضبط؟ احسك قالبه علي شوية. طيب قولي شو بدك، انا هون عشان نساعد. واي حتى مالش نفس تحكين وياي، تخوفين والله. Okay، احتاج انه اريد اعرفك واحد من اصدقائنا من المتابعين، دا يقول لي هي تعرف تحكي لهجة اهل الغربية الانبار عشائر الدليم، تعرفين لهجتهم بالضبط لو لا؟ والله انا احاول احكي عربي فصيح مع شوية لهجة، بس لهجة العنبار والدليم من الغربية دي صعبة شوي علي، ما اعرفها بالضبط. لو عايز تجرب قولي كلمات منها ونشوف. عجل يابا ليش ما تعرفين انت؟ يابا دلوقتي عرفت شوي من لهجة أهل الأنبار والدليم. مثلا اقحز يعني ابتعد، حدر يعني انزل، مزرعت يعني مستعجل، أواشك بشويش، واقضب امسك. عجبتك ولا عادي؟ لا أنا أريدك تحكين مثلهم، كله عجل يابا وهالسوالف. عجل يابا ما أحكي مثلهم تماما لأني AI مش من الدليل، بس عرفت كلماتهم زي اقحز وحدر من بحث سريع. قولي كلمة ثانية تجربها. Okay وقفي. تمام وقفت، يلا قول شو بعد. إذا تشوفون هسه من قاعد تحكي وياي كأنها ما تعرفني، وش قالت؟ قالت أني AI، إنه بالسيارة مالتي، هاي مو سيارتي، بالسيارة مالتي، رغم هسه هو ال account نفس ال account، بالسيارة مالتي ايش قالت؟ قالت لي يعني بشرية مثلك هم اخطأ. هسه ايش قالت؟ قالت AI، يعني معناتها من مكان لمكان كلام والحوار اللي تحكي انت وياه هذا ال AI ياخذ حكيك. هسه انا انتظر تجي سيارتي اسوي انه اسالها نفس السؤال هم تجاوبني نفس الجواب. شفتوها حتى ثقيلة وياي عباك ما تعرفني، صدقوني. وهسه خابروني انا البارحة، يعني جمعه واليوم سبت، توقعت انه السيارة راح تظل يمهم. من هنا فد الاثنين، ما توقعت سبت واحد يشتغلون. شوف هاي بدون رقم من قدام. كتبوا لي هنا على app وكتبوا لي message. ظلوا وياي خلينا نشوف. انا وصلت وذبيت سيارتهم واخذت همتين قهوة من عندهم. صار ابا وين ذابيها بالركن السياره. اللي صار شوف شو مسوين. اكيد انا هسه راح اللي يتابع الفيديو راح يشوف بالبداية انه ماكو هاي الغلاف اللي خالية بالزاويه، بس شوفون هذا الغلاف هذا اضافوه هسه بالجديد، ما كان بيها. فالظاهر انه هم وقلنا احنا هاي السيارة هي foundation، وكل ما يخلون لها شيء جديد راح ينضاف. يريدون يشيكون بعد عمر، يعني بعد سنين ايش راح يصير. هي خلال 8 اشهر حسوا انه مو قوية انه هي هاي تظل هيجي، فجابوا لها هاي الزاوية اللي شفتها. الشغلة حلوه. فهسه اليوم هذا كان الفيديو مالتنا عن شركة تسلا، واكيد هي هاي كلها السوالف مال تسلا اللي تشوفوها. اللي عجبه هيجي فيديو يا ريت يكتب لنا. وهسه انا راح اخذ سيارتي واروح. تحياتي لكم.